جوجل حتى لعندي برك. هذه بسهولة خلاص خلاص، هذه بسهولة خلاص. زيد مستعمل هذا الشيء اللي عندنا هذا ثاني مستعمل، مازال ما جاش مكتوبو، رسلت عليه واحدة وما رجعتش. والسلام خويا، ملايين تاع 4 ملايين مستعملين، نعطي من فضلك تاع 4 ملايين. عندي هذه المستعمل، عندي les boucles هادو 450، عندي هذا 3500، وعندي هذا 2600 فقط، وهذا مستعمل. عندي جديد او في الفيترينا جديد، هاوليك جديد، هاوليك جديد. مقياس فتلة اسمع، عندي دير 96 مليون يا اسمع، هاوليك 96 مليون، هاوليك قياس فتلة تاع قسنطينة، هاوليك بالدولار، ها 96 مليون صح. لا اله الا الله محمد رسول الله. عذرونا اليوم قلقنا شويه، معذرة. ما نقدرش répondre على اللي راه قاعد يعيط لي دركا parce que راني نخدم اخويا، ما نقدرش نهضر حتى مع نرجع les messages، ما نقدرش نحكي حتى مع. ربي يبارك فيك مينا نونيتا، الله يبارك خويا. سلسلة فيرزاتشي، اللي عنده استفسار يقول. اهلا بك، ايش حوالك؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. الاخت فضة حرة. كنت نتفرج في ال live، درك جيت نبان فيه. اي مرحبا بك، مرحبا بك. لكن تشريو عليها الفضة، هاي تبيع الفضة، ها هاي الاخت هذه تبيع الفضة. شوفوني في les commentaires، فيسبوك تاعي اسمه فضة حرة عناب. ايه، اللي يحب ي contacter ها اسمها فضة حرة عنابة، تخدم فضة مليحة ما شاء الله. ايش تدي السلسلة تاعك؟ وين هذه تاعك هذيك؟ ايه ça va شوية؟ نبرد. هاي d'accord، نعطيك boîte، نعطيك. الخاتمة ده c'est bon، ديك بيعها. c'est bon. بس المشكل دوك لازم كان نوجد صباع، السلسلة اللي نبيعها الطفلة باش نجيب صباع دوك باش نخلص. ما كاش مشكل، عند بعضنا ما كاش مشكل، d'accord. غدوة بربي ان شاء الله. ايه معليش. نوصل السلسلة وما نجي ندير خاتم. d'accord، ما كاش مشكل. بشحال هذاك الوقت اللي فارسات عليه، فارسات عليه وما جاتش؟ 28 مليون هذاك جديد ولا مستعمل؟ مستعمل. واش عندك جديد في المستعمل؟ جديد في المستعمل عندي غير عندي هذيك، هات جبتها اليوم، 4 ملايين و400. ملاك شحال؟ شحال؟ 3.5 غرازيل هذاك مليح ياسر. ماشي، انا نستنى نجيب هناك شوي طوال هكا 3 ملايين تفري ولا حاجه. عندي هاوريك جديد هاولا. جبتهم غير اليوم. ديروا لنا partage ال live هذا، الله يفتح عليك. 2 ملايين و700. 2 ملايين و700. حبيت حاجه خفيفه، ماما ما تقدرش تلبس حاجه ثقيله، خفاف ملاح ما ندورهاش. نديرو كسوة مش مشكل. كسوة باهية مش مشكل. جبتهم غير جديد. لا عندها شباب ما كاين خفاف خير. 1200. شحال؟ 12 وسبعين. شوف نجيبها هي خير باذن الله، نديرها واحده. d'accord. هيا OK. زين، واش قلنا في ال live؟ كاين هذا ثاني جبناه مجدد، ها 2 ملايين و700، ها 2 ملايين و700. كاين هذا 3 ملايين و150، 3 ملايين و150، ما شاء الله سلعة مليحة وكل شيء. كاين هذا الناس اللي partagé تنا ال live، كيما كانت الاخت هنا هذه اللي كانت معايا، راهي تخدم الفضة، تبيع الفضة، الفضة مليحة، عاونتني في ال live، شريت عليا حوايج وعاونتها بالتجربة، وهاي قدامكم، درك ترجعكم في les commentaires. هذا 2 ملايين و600، هذو 2 ملايين و520. اختي انا ما نحسبش change وما change، احنا la caisse نبدلوه la caisse في la caisse ونحسبوا الاجرة برك، ما عندناش change وما change، هذه ما عنديش انا اصلا. معاملة ربوية هذيك تاع ال change، la casier وال change. حنا اللي يتعاملوا معنا ما يعرفوا هذا 19 180، يعرفوا بلي حنا ما نتعاملوش بالمعاملات هذه. كاين bague alliance خفيف، حاجة مليحة خفيفة. ها هذا bague alliance ب2.5 ملايين، bague alliance ب2.5 ملايين، حاجة جديدة وخفيفة. هذا كل جبناه مليون. كاين هذا motif 1.8 مليون. ربي يبارك فيك. ديروا لنا يا جماعة، ديروا لنا مشاركات في ال groupe، partage. ما شاء الله، ربي يبارك فيك. la caisse ماناش نشريو اختي، نسقسي la caisse ماناش نشريو. 2.6 مليون. هذا 1.3 مليون ولا 1.2 مليون، même pas 1.260 مليون. ها 1.350 مليون. ها les partagés ما تروحش تعبو باطل ابدا ابدا ابدا. عندنا حنا ما كاش حتى مشكل، رانا نفديوها له ونرجعو له تعبو ولا بلاصة. المحل راه في بن مهيدي ولاية الطارف، بن مهيدي ولاية الطارف، بن مهيدي ولاية الطارف. لا اله الا محمد رسول الله. يا الخال اللي عنده استفسار يتفضل يحضر يقول لنا واش يخصو. ما قلنا الناس اللي كومونداو المقايس السمانه اللي فات المقايس تاع la promotion ها واجدين، هام ليكم واجدين قدامكم. la caisse ما نشريش اختي، اللي تتسقسي la caisse درك راني جاوبت 4 خطرات ولا 5. la caisse مانيش نشري. donc الولاية ولاية الطارف، la caisse ما نشريش. اريد نذكركم باللي هذا راهو ب27 مليون، هذا ب27 مليون برك فقط، سعر مليح، promotion فيها شهر برك. ها 27 مليون بالدولار، هذا 14.7 مليون. كاين توصيل الذرعان، نعم. قلنا la caisse ماناش نشريو. هذا 14.7 مليون. حنا ما نحبوش واحد يعكر علينا ولا يمنشر فينا ولا يهضر فينا. يا خويا قال لك عنده ما تحسدش، عندك تنافسني يا خويا ما كاش مشكلة، قدامك اخدم ربي يعينك، القسم دارو ربي سبحانه. mais الفزاد والهضرة الزايدة، واحد يعني رحت للحانوت وما لقيت والو، هضرات اللي ما يركبوش. ما حبيتش نبلوكيك parce que قادر نبلوكيك وش لا ما نبلوكيكش، انا نخليك تعرف بلي راك غلط، خليك تعرف بروحك بلي راك غلط وحدك. Oui exactement اخي. Les boucles 3D والله ما بقاوني، ما تشريش ذاك غالي بالك تحسن نقص شهرين اذا نقص ما فهمتش. نقدر نقرا فيزاتشي اخي تاع 14.7 مليون فردة واحدة، هاي فردة واحدة 14.7 مليون. هاي لك ها شني خاتم خطبة قداه، خاتم خطبة صلاح دير 3 ملايين وارواح، دير 3 ملايين في جيبك وارواح نساعد خويا، ما كاينش مشكل. لينا la rose la rose، ها شوف يا لينا الدوش تاع الحاج نبيل بوطابيا، صالة قاعة الافراح تاع la famille بوطابيا في quartier riche، معروفة الناس كل تعرف. تاع 27 زوج فرد، نعم ها هو زوج فرد، ها زوج فرد، ها هو قداه يطيح يا خاوتي. يلا ها ها زوج فرد، ها زوج فرد. هذا هكا 33 34 غرام في 775 تاع 26 مليون، حتى مش 27، même pas 27، 26.350 مليون. ها زيد راك تدي ذهب بال garantie بال bon بال reçu بكلش، فهمت؟ ما جاوبتنيش نسمة المطر، ما نسيتش على واش سقسيتيني يا نسمة المطر. صبي شوية.